بالنسبة للشعر فهي أبيات لعلها تعبر عن نفسها. يقول: الطيب منهج ولكن صعب منهاجه، والمرجلة كايدة ما كل يقدرها، يالله تجمل يا جم دور الحاجة، إن كان ما هي بعندي رحت أدورها، والله ما بخلبها والأجواد محتاجة، ناس تبي المرجلة والقل حاسرها، والوقت لا مال بوصيك بعلاجه، علاجه رفيقني يوردها مصادرها، من خلقته ما تشوف الضيق في حجاجه، اسمه ينومسك والسمعة معطرها، من دون عرضك إجابه كل هالراجة، رفقة نقا والمصالح ما تغيرها، محتاط من قبل مدخالها المخراجة، يتعب على الكلمة اللي جاء بيظهرها، يعجبك لما نصيته في تبلاجه، يديه تمرس عطايا دون يامرها، يا فرحة الشاوية المصلاح في نعاجه، هذا يربي ورمز الجود يدمرها، وإن كان هجات الهداته ومواجه، شبل لست كلمة سبرت يصغرها. الطيب منهاج ولكن صعب منهاجه، والمرجله كايده ما كل يقدره، يالله تجمل يا جم دور الحاجه، ان كان ما هي عندي رحت ادورها، والله ما بخلبها والاجواد محتاجه، ناس بالمرجله والقل عسره، والوقت لا مال بوصيك بعلاجه، علاجه رفيقني يوردها مصادره، من خلقته ما تشوف الضيق بحجاجه، اسمه يلومسك والسمعه معطره، من دون عرضك يجابه كلها الراجه، رفقة نقا والمصالح ما تغيره، محتاط من قبل مدخاله لمخراجه، يتعب على الكلمة اللي جاب يظهره، يعجبك لمن نصيته في تبلاجه، ايديه تمرس عطايا دون يمره، يا فرحة الشاوي المصلح في نعاجه، هذا يربي ورمز الجود يدمره، وإن كان هجات للهدات ومواجه، شبل الأسد كل ما كبرت يصغره، شبل الأسد كل ما كبرت يصغره.